اليوم خرجنا واحد الخرجه غنشاركوا معاكم ان شاء الله الغدا ديالنا هنايا في الربيع. والله العظيم الاخوات لا جنه صافي تبارك الله. حيت هو لا يتمثل. شو تبارك الله انتم الناس خارجه تبارك الله. شوفوا مع الروعه داكشي الطبيعه. ويلا انتم معايا ان شاء الله تنقادو حويجاتنا نفرشوا وغادي نوريكم الغديوه ديالنا ان شاء الله. والنهار ديالنا كي غيدوز اليوم ان شاء الله في الطبيعه. هانتوما البنات راني تنقاد الطويجين ديالي في الطبيعه تبارك الله. شوف الطبيعه كي دايره. شوفوا هانتوما خلابه تبارك الله تبارك الله. ايوا هانتوما شوفوا معايا تبارك الله. المهم بنادم يبدل الروتين ويبدل الدار. حنا خرجنا للطبيعه تبارك الله. ايوا حنا تما نديرو في الطويجين ديالنا. الطويجين راه درت فيه 7 خضاري، القرعه، الشيفلو، البطاطا. شوفوا تبارك الله الطبيعه كي دايره. هانتوما المهم بنادم يخرج يبدل الجو ويشوفوا تبارك الله. الطبيعه زوينه. هاد الشتيوه اللي عطانا الله رحمنا بها قاده الوقت. ايوا هانتوما اختكم فين ما خرجات تخرجكم معاها وصافي. هانتوما اش بديري بابا؟ ها هو الطويجين ديالي بعد ما استفتو غادي نديرو فوق البوطه ان شاء الله يطيب على خاطرو. بعد ما نشرب واحد الكويس ديال اتاي. يلا من بعد ما نشربوا كويساتاي نردوا الطويجين ديالنا ان شاء الله. وانتم معايا ان شاء الله تفوجوا معايا نتوما في هذه الخريجه. هانتوما البنات ها بعد ما شربنا اتاي هانتوما الطبيله ديالنا. المهم في هذه الخرجه هي ديباناج. خص بنادم يديباني باللي كاين. ها ما غاديش طاح لي معاك الدار كامله باش تخرجي المواعن كاملين. هانتوما غنوريكم على برا الخويمه البنات. الطويجين ديالي هانتوما ها شوف واعر تبارك الله. شتي هانتوما البيضه. هانتوما الخويمه ديالنا. هانتوما شوف الطبيعه تبارك الله. هانتوما تبارك الله الربيع. والله ما كنت ما عمرني ما خرجت صراحه. لا ما كنتش نسحابني الربيع غادي يكون عندنا بحال هكا تبارك الله. ها هانتوما تبارك الله. هي فالصباط هاد الشتا ما كان والو. فالصباط هاد الشتا مؤخرا عاد تبارك الله صافي نهض هذا الربيع. طرطق غير سخن الحال شويه ويطرطق هذا الربيع تبارك الله. شوف مره كانت الارض ما فيهاش حمراء. قبل من شهر هذا عرفتي ما كان والو. غير هاد الاسابيع اللي صبات فيهم تبارك الله هاد الشتيوه زينت الوقت. نتوما تبارك الله الناس كلها خارجه. نتوما تبارك الله. نتوما تبارك الله. هاي البنات لا عجبني الحال صراحه الله. وغنبقى ان شاء الله كل ويكاند نخرج البنيات وتخرجوا معايا نتوما ان شاء الله. هانتوما البنات دابا انا غادي نجمع عويدات باش غادي نشعلوهم. البابونج هو البابونج. دا البنات هو البابونج. تنبي نمشي ان شاء الله عشيه ولقت منه شي حاجه للبنات ديال الشعر. هانتوما البنات هانتوما من بعد شعلنا العويفي ديالنا. شوفوا والله الا الحلاوه في هاد الخرجه يتعليك العافيه ديال الكانون. تحسي بالحلاوه ديال الخرجه. هانت البوطه في الدار البوطه في الخرجه. هانتوما لقينا هنا شي عويدات حنا مشينا حطبناهم وجبناهم. شعلنا درنا حجيرات وحنا شلنا غنكمل فيهم الطاج. تبارك الله المنظر شحال مزيون واعر. البنات حنايا دابا جمعنا قشاوشاتنا غادي نبقى لنا. نتوما كتشوفوا دابا راه 7 العشيه وباقا الدنيا عامره تبارك الله. سمحوا لنا ما كملناش معكم الغدا والحريشات ديالنا وجاو شي ناس وما قديناش
تصور